الصلاة والسلام على رسول الله. هذايا catalyseur نتاع او فلتر البيئة او filtre particules نتاع البولو 5 والبولو 6 والبولو 7، يعني زي بعضهم. او نوريكم هيك كيفاش تفكوه من المحرك. هذيك البونات اللي تفكوا ما فيهم شيء. هذا بونات 6 بونات، ومن هنا مرميتها من اللوطه ويتفك عادي ما في شيء. هذا فيه الحساس نتاع الشكمون، يعني الحساس نتاع الفلتر البيئة، وسهل ما فيه حتى شيء. ان شاء الله تنفعكم هذيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.